Alors, هو الإكسرسيس يجي يقول لي entwerfen Sie das Zustandsdiagramm für einen Moore-Automaten, donc Charles Moore, der serielle Übertragungspakete überprüft. Die Daten werden synchron mit der steigenden Taktflanke, donc à chaque fois فما steigende Flanke donc غادي يجينا نحطو input نتاعنا auf dem Signal DIN 1. DIN 1 übertragen. Ein Datenpaket besteht aus 4 Nutzdatenbits, einem Start- und einem Stopp-Bit. Donc دي Start بعد الأربعة ذوكم دي 0 دي 1 دي 2 دي 3 ومن بعد عندنا في الآخر Stopp. Um die Übertragung sicher gegen Übertragungsfehler zu machen, werden dieselben Datenbit invertiert. Also die invertierten Werten von D0 bis D3 gleichzeitig auf dem Signal DIN2 übertragen. Donc هنا D0, D1, D2, D3 gleichzeitig بيحطوا في D2 أما نيجيرت باش نثبتوا معنا نقرروا بهم باش كي يوصل الباكيت تنفصل الاكزامبل بعد. فوالا دونك بعد ما يصير هذا الكل كان يصير كل شيء بالباهي لهنا الباكي يتسمى تبعث. D'accord? Donc das erste Bit Start ST muss 1 sein. Nur DIN 1 relevant. Donc اللي نتاعنا باش نبداو بالطبيعة بالستارت ولازم تكون 1 باش نبداو نخدمو على رواحنا. سينو كي نبداو في الزيرو ديما نبداو معناها مفما حتى شي. Die folgende 4 Bit D0 لحد D3 sind die Daten, sie werden zeitgleich aber invertiert. Auch auf dem Signal DIN 2 übertragen. Das sechste Bit Stopp-Bit ist 0. Nur DIN 1 relevant, Pause zwischen zwei Paketen beliebig lang. Alors, اللي فهمتوها دونك هنا on va supposer que عبد دول هنا في دون قاعدين نحكيوه عبد هنا وذي عنده الباند نتاعو التابي وعنده برشا باكيت بحثي هنا وكل شاك فوا يحط الباكي هنا يحط باكي وهو يمشي بالتابي يمشي لغادي الاخر بالكل ونحبوا نشوفوا اسكو التابي اسكو الباكي تبعث ولا ما تبعثش معناها اسكو توصل في البلاصه الباهيه نتاعو ولا فوالا دونك هنا باش نجي باش نعمل بس هذا الكل قلنا باش نبداو هنا بستارت وعندنا دي 0 دي 1 دي 2 دي 3 وهنا بعد في الاخر عندنا ستوب وgleichzeitig باش نبعثو هنا دي 0 دي 1 نيشت دي 2 نيشت دي 3 نيشت دونك هذا كله اينغانغ دونك هذا انبوت نتاعنا الاينغانغ نتاعنا وفي الاخر كي تصير سيكونس باهيه نخرج في الاوسغانغ الباكيت تبعث دونك هنا نحطو باكيت ايكال 1 والايرور ما صارش ايرور دونك ايرور ايكال 0. الوغ دونك هنا باش ناخدو اكزامبل نتاع كي نبدا هنا 0 دونك هنا نعرف اول حاجه هذايا ستارت وهذايا دي 0 وهذايا دي 1 وهذايا دي 2 وهذايا دي 3 وهنا زيد فرد وقت باش نحط دي 0 دي 1 نيش دي 2 نيش دي 3 نيش في الاخر عندي ستوب باهي دونك هنا كي نحط في الزيرو كي ستارت تبدا بالزيرو دونك نقعد ديما في الستارت ما ننجم نبدا الا ما ستارت تبدا ايكال 1 دونك نحط السيكونس ليديال نتاعي هنا اللي هي نبدا هنا بال1 بعد دي زيرو نجم نحكم فيهم انا ثم نحط قد شلون نحب هنا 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 اما هذايا فرد وقت يصير دونك هنا كي نحط نجم نحط هنا 0 1 نجم نحط هنا 1 نجم نحط هنا 0 نجم نحط هنا 0 ونحط هنا نحب عليه انا 0 ونحط عليه هنا 1 داكوغ دونك هنا نحكم انا كيفاش بويسك قال لي كي تبدا باش تكون باكي سو تبعث لازم يكون هذا وهذا ديما عكس بعضهم هذا وهذا عكس بعضهم دي 2 ودي 2 نيجيرت عكس بعضهم دي 3 ودي 3 نيجيرت عكس بعضهم داكوغ دونك جوست وقتاش يكونوا عكس بعضهم دونك ناخذ في الكام تاع دي 0 ودي 0 نيجيرت اوكي دونك les calculs et tout 0 1 1 0 1 0 1 1 d'accord donc هذايا هنا هو لي كا الباهيين نحبوا لي كا عكس بعضهم دونك 0 1 ولا الا 1 0
وقتاش هذايا في التعبير الفغاية السبيل نتاعك دونك هذايا نحبو 1 وهذايا 1 والآخرين يكونوا 0 دونك اون تانتيغيس با هنا. وشكون لي فونكسيون هذي تعطي هكا اللي هي اكس اور دونك دي 0 اكس اور دي نيشت. داكوغ دونك غنفصل كذا. اوكي دونك جوست نعطيك فكرة. دونك هنا دي 0 دي 0 نحط كاب أخرى. اوكي بون هكا كي نحطو بون نجي لهنا خير. اوكي يجي باغ اكزومبل نحط دي 0 ودا دي 0 نيشت باش تعطيني وين فما 1 نحط 1 دونك هنا 0 1 1 1 وهنا فما دي 0 und دي 0 نيشت دونك 0 0 0 1. داكوغ جوست بور تو دير علاش سحقنا اكس اور على خاطر نسحق وقت اللي دي 0 دي 1 دي 0 دي 0 نيشت ديما عكس بعضهم هكا 0 1 1 0 مفماش كا اخر بوسيبيليتي كل حاجه تكتب هنا ولا دونك هنا اون فا سانتيريسي للكا هذا. داكوغ دونك نبداو تو نتوكلو على ربي ونصورو. اون فوا فهمنا هكايا نورمالمون جاونا به. الوغ نفصلو كل شيء وهنا نبداو تاعنا الدورة الأولى. الدورة الأولى هي الشتاخت نتاعي. داكوغ في الشتاخت ما عنديش ايغور دونك هنا الاوسغانغ ديما الفوقاني اينغانغ والوطاني اوسغانغ دونك هنا ايغور ايكالا 0 والباكيت مازال موصلش. داكوغ دونك 0 الوغ دونك هنا كي نحط 0 من الأول هنا في البيت ما قلنا الشتاخت عندنا البيت الأول من بعد دي 0 دي 1 دي 2 دي 3 وفي الآخر عندي شتوب دونك نطول هنا. كي نحط هنا 0 ديما نحط 0 ولا 1 نحط هنا 0 دونك باش يبقى لهنا وكي باش نحط 1 يولي اوبس دونك يولي هذا يتنحى نولي انا هون دونك هذاك نحب نعمل انا باش نمشي نعمل 1 وندخل في الجو الأولاني هذا. داكوغ دونك هنا دي 0 اوكي تو باش نشوفو كيما قلنا الكام تاعنا كاين دي 0 ودي دي 0 نيشت عكس بعضهم دونك نتعدى وعندي ايغور ايكالا 0 وكاين دي 0 ما همش عكس بعضهم يكونوا 0 0 ولا 1 1 دونك الايغور ايكالا 1 دونك في الكا هذا باش يكون سوا 1 0 ولا 0 1 1 نحكي بها على دي 0 و0 نحكي بها على دي 0 نيغيرت وهذا كيف كيف. والا في الكا هذا كيفاش يكون دونك سوا باش يكون 0 0 ولا 1 1 دونك حكينا فيها قبيله هذه. وقتاش في الكا هذا وقت اللي دي 0 اكس اور دي 0 1 ايكالا 1 وفي الكا هذا دي 0 اكس اور دي 0 نيشت ايكالا 0 دونك نعاود التابلو نتاعي 0 1 1 0 1 1 اللي هو اكس اور بعضهم دونك هنا 0 1 1 0 هايك قلنا هذه دي 0 اكس اور دي 0 نيغيرت هايك وقت اللي 1 1 قلنا وقت اللي ايكالا 1 دونك باش يكون سوا 0 1 ولا 1 0 هذا شنو كتبت لهنا وكاين باش يكون 0 راهو كيف بعضهم خاطر 0 0 ولا 1 1 دونك هذيك دي 0 دي 0 نيغيرت. باه دونك احنا تو لهنا ما عندناش باش نقراو حساب لي دو كا هذايا دونك هذوما دونك هذي وهذي. احنا تو شنو البيست كيس نتاعنا ما نعطيش بالباكيج تاع بعض نحب بالطبيعه يكونوا عكس بعضهم دونك هذاك الشيء باش نعملو دونك هنا نقول دي 0 اكس اور دي 0 نيغيرت لازم يكون 1 معناها مش كيف بعضهم نتعداو دي 0 دي 1 كيف كيف هنا ما عنديش ايغور والباكي زاد هنا مازال موصلش هنا ما عنديش ايغور والباكي هنا مازال موصلش كيف كيف نتعدى توا دي 1 اكس اور دي 1 نيغيرت ايكالا 1 باش نتعدى دي 0 دي 1 دي 2 داكوغ دونك هنا زاد ما عنديش ايغور والباكي مازال موصلش وانا توا في الكا توا هنا الوغ دونك نتعداو زاد هنا وقتاش دونك دي 0 اكس اور دي 2 نيغيرت لازم يكون ايكالا 1 وهنا دي 0 دي 1 دي 2 دي 3 توا باش نعطيو ستوب نتاعنا كاين دي 3 مش كيما دي 3 نيغيرت معناها نتعداو الستوب لهنا اوكي دونك ايغور ايكالا 0 ما مصير حتى غلطه والباكي راه وصل داكوغ دونك توا الباكي وصل
سي بون تعديو الباكي الثاني دونك في الباند اللي حكينا عليه لهنا تاع الراجل القاعد لهنا الباكي الاولاني ذا سي بون تو الباكي اخر شي لهنا اوكي اما هنا قال لي نجم يبقى قد ما تحب معناتها الوقت ما بيناتهم ماهيش مشكله دونك سوا باش يقعد لهنا بزيرو والا كي نحط له ان يمشي لهنا يعاود يرجع من الاول باكي جديد زعما فوالا دونك توا تشوف كيما قلنا كل دورة لازم يخرج منها حاجتين الدورة هذه خرج منها حاجة اثنين الدورة هذه خرجت منها حاجة اثنين والدورة هذه خرج منها كاين كعبة كاين كعبة كاين كعبة وكاين كعبة توا لازم نقراو حساب الكا الاخر داكوغ دونك هنا اوبس نسخدم الكل الوغ دونك في صورة ما توا دي زيرو دي زيرو و دي زيرو نيشت طلعوا قد دونك نكتب هنا زيرو داكوغ دونك معناها هذيك شنو نكتبها نكتبها سوا زيرو زيرو والا ان ان دونك جوست بور تو دير ما نكتبهاش ما نكتبهاش لهنا معناها جوست باش نفسر كيف كنتش باهي كاين طلعوا كيف كيف راني هنا عندي ايرور الباكي بالطبيعة ما يوصلش كيف كيف بالنسبة لهذا يجي لهنا عندي ايرور كاين عندي دي ان اكس اور دي ان نيشت يطلع على زيرو كيف كيف بالنسبة لهذا وكيف كيف بالنسبة لهذا دونك هنا نحط دي 3 اكس اور دي 3 نيجيرت ايكالا زيرو وهنا دي 2 اكس اور دي 2 نيجيرت ايكالا زيرو داكوغ دونك هنا في انا كا باش نكون في الكا نتاع الشتارت دونك نعاود من الاول دونك فما غلطة الباكي مش باش يقف دونك هنا ولا نحط هنا شتوب دونك هنا نزلت قاعد نتخمم توا شتارت ولا شتوب علاش شتارت علاش شتوب نحط هنا شتوب دونك باش يقف خاطر عندنا غلطة كي نحط شتارت هنا نحط دونك جو بريفير نحط شتوب كي نحط هنا زيرو يقعد في زيرو كي نحط له ان يمشي للشتارت والا كي نحط هنا شتارت كي نحط هنا شتارت نحط له زيرو يبقى هوني وكي نحط له ان يمشي لهوني فوالا دونك هذوما الجوج منجم نقول عليهم صحاح فوالا